اسمعوا كويس، انا مش هسكت اكتر من كده. انا جايه لكم من عالم تاني، عالم الحقائق والوثائق. هتكلم بصراحه، هتجاوز كل الخطوط الحمراء، هجاوب على كل سؤال ممكن يخطر في دماغكم، وهفك رموز الغموض اللي اتراكمت عقود. انتم مش مصدقين ان جدي محمد زكي نور هو المكتشف الحقيقي لفتحة مراكب الشمس، وان اسمه مسجل رسميا في كل الأوراق وفي كل التقارير العلمية، وإنه هو كان المسؤول الرسمي والقانوني عن منطقة الأهرام وقت الاكتشاف، وإن كل تفويضاته وسلطاته كانت مسجلة ومستندة بقوانين الدولة. أنا لو مكانكم مش هصدق زيكم، لأن مش منطقي أبدا إن عالم أثري في مكانة جدي كان عنده كل الصلاحيات الرسمية لتسجيل أي اكتشاف في منطقة الأهرام، وكل شيء باسمه وموثق رسميا وقانونيا يسمح إن كمال الملاخ ينسب لنفسه اكتشاف جدي إعلاميا، رغم إن جدي المكتشف وكمان مسجل الاكتشاف باسمه رسميا وقانونيا. إزاي يحصل ده رغم كل الصلاحيات والوثائق اللي مع جدي؟ ده طبيعي؟ مش طبيعي على الإطلاق. أي حد عاقل هيستنتج إن سكوت جدي معناه إنه اعتراف من جدي إنه ما اكتشفش حاجة، لأن مفيش مكتشف ممكن يسمح لحد إنه ينسب اكتشافه لغيره. سكوت جدي مع كل السلطة الرسمية والوثائق الرسمية القانونية الموجودة مش اعتراف بعدم الاكتشاف، ده دليل على وجود سر كبير، تهديد مباشر ما خلاهوش يعلن الحقيقة، بالرغم من انه المكتشف الرسمي والقانوني بالفعل. اي حد له صلاحيات رسمية وقانونية زي اللي كانت عند جدي ما ينفعش يسكت ويسمح ان واحد زي كمال الملاخ ينسب اكتشاف مراكب الشمس لنفسه ويعلن نفسه مكتشف قبل ما الدولة تعلن، ومن غير اي حق قانوني. مش منطقي ابدا ان عالم آثار زي جدي يكون مسؤول رسمي وموثق كل خطوة رسميا يسمح لحد ينسب إنجاز عمره إعلاميا لنفسه. لكن هسألكم سؤال، لو كان جدي مش هو المكتشف، إزاي عالم آثار مسؤول رسمي وموثق في كل خطوة يسكت؟ إزاي عالم زي جدي يسمح لحد زي كمال الملاخ ينسب اكتشافه لنفسه؟ مكتشفين آخرين ممكن يعلنوا عن نفسهم، لكن مش في حالة زي دي. جدي كان مسجل باسمه كل الوثائق والأوراق بتقول إنه هو المكتشف، فإزاي يسكت؟ من شوية أنا وريتكم في الفيديو غلاف الوثيقة العلمية، التقرير الأثري والتاريخي، توقيع محمد زكي نور، واضح المسؤول الرسمي عن المنطقة وقت الاكتشاف. مفيش أي توقيع لكمال الملاخ في الوثيقة العلمية. لو كان جدي مش المكتشف، إزاي كان هيوقع على كل الأوراق الرسمية ويملك كل الصلاحيات ومع ذلك يسمح إنه ينسب الاكتشاف لشخص آخر إعلاميا؟ منطقي؟ أكيد لأ. في بداية الفيديو أنا وريتكم البطاقة الشخصية لجدي، أصل مش صورة، بتثبت الصلاحيات كلها كانت في ايده، وده بيثبت انه المسؤول الرسمي عن الاكتشاف. انا هقول لكم السر الكبير اللي خلى جدي يسكت، السر اللي بيكشف الحقيقة كاملة. جدي ما سكتش لانه كان ضعيف، جدي سكت لانه تعرض لانتهاك وتهديد مباشر من اعلى سلطة بالبلد، استغلوا نقطة ضعف الإنسانية. لو شخص هو المكتشف فعلا، فين وجوده في التوثيق العلمي الرسمي للاكتشاف؟ إزاي اسم يظهر إعلاميا بقوة لكنه غايب تماما عن التقارير اللي بتوثق الحدث علميا؟ ومن شوية في الفيديو ده وريتكم الوثيقة العلمية والغلاف بتاعها. أول اسم هو اسم محمد زكي نور، والتقرير الأثري والتاريخي، التوقيع هتلاقوا اللي موقع جدي محمد زكي نور موقع رسميا.
ده معناه حرفيا إن هو المسؤول عن الاكتشاف وتوثيقه علميا. اللي بيوقع على الجزء الأثري والتاريخي بيكون المكتشف. والكوميدي والملفت إن كمال الملاخ اسمه غايب تماما عن أي تقرير علمي وعن الوثيقة العلمية. حتى التقرير الهندسي اللي مكتوب في الوثيقة العلمية اسم كمال الملاخ مش موجود فيه نهائي. أي ادعاء إعلامي بأن كمال الملاخ المكتشف لا يقابله أي توثيق رسمي. الحقيقة واضحة هنا. الوثيقة بتثبت من كتب التاريخ علميا هو من اكتشفه فعليا. أنا سبق وحكيت لكم إن جدي كان عنده طفلة 9 سنين توفيت في 13 يناير عام 1954 بسرطان في الدم، وبعدها ب3 شهور توفيت طفلته الثانية في 26 مايو عام 1954 وهو نفس يوم كشفه لفتحة مراكب الشمس. وريتكم من شوية أصل كل شهادة وفاة بالتواريخ. الطفلة دي توفت وهي عندها 7 سنين، كانت مريضة قلب، وكان مفترض إن في أي وقت يتم إجراء جراحة لها بالقلب. وهو بالموقع بعد كشفه لفتحة مراكب الشمس جاله خبر إن ابنته حالتها خطرة ولابد من تدخل جراحي لها فورا بالقلب، فطلب من الجميع التكتم عن خبر الاكتشاف وإنه سيقوم بإعلان الخبر للجهات المختصة في اليوم التالي. إلا إن الابنة توفت أثناء العملية الجراحية. في الوقت ده جدي مع ابنته يجري العملية. مجرد ما مشي من الموقع ليذهب لإجراء عملية ابنته، جري الرئيس جريسياني أحد العمال بالموقع لكمال الملاخ اللي كان قاعد في قهوة عماد الدين في شارع اكسسيولر مع أنيس منصور، يقول له لقينا حاجة ومكتمين عليها. فجري كمال الملاخ للموقع ولقى نفسه قدام الحفرة، حفرة مراكب الشمس، فقام بإبلاغ جريدة نيويورك تايمز اللي نشرت الخبر قبل الصحافة المصرية وقبل ما حتى مصر والمسؤولين يعرفوا. وقالت جريدة نيويورك تايمز إن كمال الملاخ هو المكتشف. الحقائق اللي بقولها مثبتة تاريخيا إن أمريكا أعلنت خبر اكتشاف مصري على أيدي مصرية قبل ما مصر نفسها تعرف، ومثبتة في تقارير إدارية إنه في الوقت ده تم خصم 15 يوم من راتب كمال الملاخ بسبب قيامه بالاتصال بالصحف الأمريكية بغرض الدعاية الشخصية لنفسه، وأنه أعطى بيانات خاطئة ومغلوطة إنه المكتشف. عمركم سمعتم عن مكتشف يكتشف اكتشاف مهم بدل ما يتكرم يتخصم 15 يوم من راتبه؟ ومثبتة في أوراق رسمية في شهادات وفاة بناته واحد تلو الأخرى، والوفاة يوم الاكتشاف نفسه، ومثبتة في كل يوم يتداول فيه إن كمال الملاخ هو المكتشف وروايات عن اكتشافه، وفي كل يوم بيتكرر فيه الكذب. الحقيقة بتصرخ، والسر اللي جدي كان ساكت بسببه أنا هفك لكم رموزه النهاردة. أنا مش هسكت أكتر من كده. السر الكبير اللي لازم كل الناس تعرفه هو التهديد الصريح اللي اتعرض له جدي محمد زكي نور من أعلى سلطة في مصر. اتقال له بالحرف ربي عيالك. ده كان التهديد الواضح اللي معناه لو جدي فكر يتكلم هيكون مصير بقية أطفاله الموت. ده مش تهديد عادي، ده تهديد صارم كان الهدف منه ان جدي يسكت عن اكتشاف مراكب الشمس، رغم انه كان المكتشف الحقيقي والمسجل في كل التقارير الرسمية. جدي كان المسؤول عن المنطقة وقت الاكتشاف، وكان كل شيء باسمه من التفويضات لحد الصلاحيات القانونية، فازاي يسكت وهو المكتشف الفعلي؟ التهديد ده
كان سبب سكوت جدي عن حقه إعلاميا مش رسميا، لأن جدي مسجل رسميا إنه المكتشف الحقيقي والرسمي والقانوني لمراكب الشمس. الناس ممكن تفكر إن سكوته معناه إنه مش مكتشف، لكن محدش بيسكت عن اكتشافه وموثق رسميا. لكن الحقيقة إن جدي سكت خوفا على أبنائه بعد التهديد المباشر ده، لأنه كان أب فقد 2 من بناته في فترة قصيرة، وجدي ما كانش قادر يتحمل تهديدات أكتر من كده. التهديد ده كان سبب سكوت جدي، وده اللي لازم الناس تعرفه، كان تهديد حقيقي مش كلام فارغ. لما أعلى سلطة في البلد تقوله ربي عيالك، ده معناه ببساطة لو اتكلمت العواقب هتكون كارثية. منين جدي كان غايب؟ منين دلوقتي انتم نفسكم بتروجوا بفكرة انه المكتشف؟ في وقت اكتشاف مراكب الشمس كانت العلاقات بين مصر وامريكا متوترة وجدا. العالم كله سمع عن الاكتشاف قبل ما مصر نفسها تعلن عنه. كان في مشادات قوية بين الصحف المصرية وكمان الملاخ. ليه؟ لأن جريدة نيويورك تايمز انفردت بنشر الخبر قبل أي صحيفة مصرية، وخصصت له صفحة كاملة من الصور قبل ما الأهرام، الأخبار أو أي جريدة مصرية تكتب عنه. كمان الملاخ اللي كانت جريدة نيويورك تايمز دعته لزيارة أمريكا في نفس الفترة، كان هناك في المواكب اللي طافت دي في المدن الأمريكية. وفي نفس الوقت كان الإعلام المصري يعاني من أزمة حقيقية بسبب النشر المسبق للخبر في الصحافة الأمريكية. لكن الأهم من كل ده هو الصراع الإعلامي بين الصحافة البريطانية والصحافة الأمريكية حول الاكتشاف. الإعلام الأمريكي كان متعطش جدا للتاريخ المصري، وأمريكا كانت حريصة على نشر أي اكتشاف يتعلق بمصر، خصوصا لما يتعلق الأمر بالتاريخ الفرعوني. في المقابل الشعب المصري كان متشبع بالأخبار والاكتشافات الأثرية، وبالتالي كان الإعلام المصري بطيء جدا في تغطية الحدث مقارنة بالإعلام الأمريكي. هل من المنطقي إن لو كمال الملاخ المكتشف يتعرض لقرار إداري ويجيله إذن عقاب في مصر بخصم 15 يوم من راتبه بسبب قيامه بالاتصال بالصحف الأمريكية بغرض الدعاية الشخصية في موضوع مراكب الشمس، مما جعل بعض الصحف تنشر بيانات وصورا عن موضوع الاكتشاف من شأنها أن تضفي على مصلحة الآثار صفة عدم الاهتمام ومخالفته للتعليمات التي سبق أن أصدرتها المصلحة بشأن عدم الإدلاء ببيانات للصحف تتعلق بأعمال المصلحة، وخصوصا إذا كانت هذه البيانات مغرضة وخاطئة. في ظل كل ده جدي كان تلقى تهديد صريح من أعلى جهة سيادية في الدولة، وكان التهديد ده هو السبب الرئيسي في سكوت جدي. كان التهديد ربي عيالك، يعني ببساطة لو جدي حاول يتكلم أو يكشف الحقائق كانت عائلته ستكون في خطر حقيقي. مش منطقي إن جدي يسكت بأي شكل من الأشكال. لو كان جدي فعلا المكتشف وكان في موقعه الرسمي وكان كل شيء تحت تفويضاته وصلاحياته، ليه سكت؟ كان هيكون عنده الأدلة الكافية، لكن هو سكت لأسباب تتعلق بحياة عائلته. إزاي واحد عنده كل الصلاحيات وكل الأوراق الرسمية بتقول إن المكتشف يسكت؟ لازم تعرفوا إن السبب الوحيد كان هو التهديد والانتهاك اللي تعرض له، تهديد يخص أبنائه في وقت كان يعاني فيه من فقدان 2 من بناته. ده التهديد اللي غير كل شيء. كمال الملاخ لو كان فعلا المكتشف كان هيكون عنده أدلة قوية تدعمه، لكن الحقيقة واضحة والشهادات والمستندات الرسمية كلها تثبت إن جدي محمد زكي نور هو المكتشف الحقيقي. كل ما قاله كمال الملاخ على إنه هو المكتشف هي مجرد أكاذيب، ولا يوجد أي دليل يثبت ذلك. جدي محمد زكي نور هو المكتشف الرسمي، وكل شيء مثبت بالمستندات والوثائق الرسمية. أنا مش هقول لكم إن الموضوع كان مجرد صراع صحفي بين صحافة محلية وأجنبية. الموضوع
كان أكبر من كده بكتير. وقت اكتشاف مراكب الشمس الكلام اللي هقوله ده مثبت تاريخيا، يعني مش مجرد قصة مألفاها وبرويها، لأ ده واقع حصل التاريخ مسجله. إن وقتها العلاقات بين مصر وأمريكا خصوصا واشنطن كانت متوترة، ومثبت تاريخيا كمان إن أمريكا انفرضت وقامت بإعلان اكتشاف مراكب الشمس، وإن المكتشف هو كمال الملاخ. يعني أمريكا عرفت وأعلنت الاكتشاف قبل ما السلطات المصرية في مصر تعرف، وقبل مصر نفسها ما تعلن الخبر. العالم كله سمع عن الاكتشاف قبل ما مصر نفسها تعلن عنه، وكان في مشادات قوية بين الصحف المصرية وكمال الملاخ. ما فكرتوش إن إزاي جريدة نيويورك تايمز تنفرد بالخبر وتخصص له صفحة كاملة قبل ما تعلنه السلطات المصرية، وإن الصحف الأمريكية تنشر اكتشاف تم اكتشافه بمصر على يد عالم أثري مصري قبل ما تنشره الصحف المصرية. في وقت الاكتشاف كان كمال الملاخ قد تلقى دعوة من جريدة نيويورك تايمز اللي كان يعمل بها مراسل صحفي لزيارة أمريكا. هناك طافت به المواكب عبر مدنها، وفي نفس الوقت صدر قرار إداري في مصر بخصم 15 يوم من راتب كمال الملاخ. وبينما كانت الصحافة الأمريكية تتسابق على نشر الخبر، كان الإعلام المصري في أزمة حقيقية. تم تقديم نصيحة من شخص كان معروف بأنه مقرب جدا من أعلى سلطة بالدولة. كان الشخص اللي قدم النصيحة كان يطلق عليه كاتب وصديق مقرب ومستشار غير رسمي لأعلى سلطة بالدولة. في الفترة دي الشخص ده كان له تأثير كبير في الإعلام والسياسة، وكان يعتبر صوت السلطة غير الرسمي. كان ينظر للشخص ده إنه صانع قرار خلف الكواليس، وإنه عقل أكبر سلطة بالبلد. لا يمكن لأحد في تلك الفترة أن ينكر تأثيره في المشهد الإعلامي والسياسي. كان من الشخصيات اللي تؤثر في الرأي العام، خصوصا في الأوقات اللي كانت فيها مصر بحاجة إلى توجيه دقيق في علاقتها مع القوى الكبرى. هذا الشخص كان دائما هناك بجانب صانع القرار، يقدم النصح بطريقة غير مباشرة لكن بتأثير لا يستهان به. كان حلقة الوصل بين المثقفين والنخبة. كان له تأثير واضح في الصحف الكبرى، وكان دائما على اتصال بأكبر الصحف الدولية. نصح أعلى سلطة بالبلد إن مصر تسكت عن اللي حصل، وأقنع أعلى سلطة بالبلد إنه لتحسين العلاقات مع أمريكا أن تقوم تلك الجهة السيادية العليا مرتدية الزي العسكري بزيارة الاكتشاف مراكب الشمس ونزول الحفرة والوقوف مع كمال الملاخ اللي مدله ايده عشان يخرجه من الحفرة. كان يرتدي الزي العسكري الذي كان يلبسه خلال مفاوضات الجلاء مع الإنجليز، مما أدى إلى معركة بين الصحافة البريطانية والصحافة الأمريكية حول الاكتشاف، لأن الإعلام البريطاني والشعب الأمريكي بصفة خاصة كان ومازال متعطش جدا للتاريخ، وبيظهر اهتمام خاص بكل ما هو أثري أو تاريخي. والتاريخ المصري والفرعوني بالذات بيتم تدريسه في الجامعات والمدارس الأمريكية، والإعلام عندهم لديه القدرة على الإنفاق والتنقل لهسا وراء كشف تاريخي، خصوصا لو كان يتعلق بمصر، عكس الشعب المصري متشبع بأخبار الآثار والاكتشافات. شوفوا كمال الملاخ كان متصور مع مين، هتعرفوا مين كان واقف وراه. بصوا كده كويس على الصورة اللي على الشاشة، في تعليق تحتها، اقروه كده. الصورة بتوثق الحدث التاريخي نفسه في المستندات الرسمية. جدي هو المكتشف الفعلي رسميا وقانونيا، ومعه كل الصلاحيات القانونية لتسجيل اكتشافه. التهديد اللي تعرض له جدي من أعلى سلطة
في الدولة كان السبب الحقيقي اللي خلى جدي محمد زكي نور يسكت إعلاميا عن إنه المكتشف، وخلى أي شخص عادي يقول إن لو محمد زكي نور المكتشف وكمان نتسجل إنه المكتشف ومعاه كل الصلاحيات لتسجيل اكتشافه، وإن واحد في مكانته أكيد عارف إزاي يسجل اكتشافه، كان أكيد مش هيسكت إن كمال الملاخ يسلف حقه إنه المكتشف. الحقيقة مش كده، والصورة دي بتدعم السرد التاريخي من غير أي ادعاءات مباشرة ضد أي شخص. سبب سكوت جدي إعلاميا التهديد الصريح اللي تعرض له من أعلى سلطة بالبلد، بإنه اتقال له ربي عيالك، أنا جيت لكم النهاردة عشان أرد على إنه مش منطقي أبدا إن جدي يسكت بأي شكل من الأشكال إن اكتشافه ينسب إعلاميا لشخص وجدي مسجل رسميا إنه المكتشف. ده السبب اللي خلاه يسكت إعلاميا، والسبب اللي خلى كتير يصدقوا إن كمال الملاخ المكتشف، لأن منطقيا إن رجل بصلاحيات جدي الرسمية والقانونية لو كان فعلا مكتشف للاكتشاف وكان في موقعه الرسمي وكان له الصلاحيات الرسمية، ما كانش ممكن يسكت إلا لو كان في تهديد حقيقي لأبنائه في وقت كان بيعاني فيه من الحزن بعد فقدان ابنتيه. كل ما قاله كمال الملاخ عن اكتشافه هو مجرد أكاذيب، والشهادات والمستندات كلها بتثبت إن جدي محمد زكي نور هو المكتشف الرسمي. بتمنى من الكل إنه يشير الفيديو ده عشان الكل يعرف مين هو المكتشف الحقيقي لمراكب الشمس. محمد زكي نور مكتشف مراكب الشمس، كمال الملاخ ما اكتشفش حاجة، وكل حاجة أنا قلتها لكم بالأوراق الرسمية. الساكت عن الحق شيطان أخرس. كمال الملاخ ما اكتشفش حاجة، جدي محمد زكي نور هو المكتشف الحقيقي لمراكب الشمس الشهيرة بمركب الملك خوفو.